السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحتكم على خير؟ نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. فيديو جديد ومع الجديد، وهاد المره عندنا تشكيله طوب في لي ساكاما وفي لي بوشيت، شي حاجه نايضه، تشكيله مستورده من احسن الماركات اللي عودكم دائما متجر كونفوراند اليغونس انه يجيب لكم دائما الكوليكسيون جديده ديالهم، اخر ما كاين عندهم في الجديد الكتالوج ديال 2022 لخريف وشتاء هاد لا سيزون، لخريف وشتاء 2022، يعني ديال هاد لا سيزون وديال هاد العام. خليكم معايا اكيد وكملوا لا فيديو حتى الاخر واكتشفوا معنا لا نوفيل كوليكسيون، تشكيله جديده ديالنا اكيد، ومع الاثمنه والالوان اكيد. مرحبا بكم، توكلوا على الله البنات ونبدا معكم مع اول ديزاين تحت الطلب ديالكم. اكيد ديجا كنت جبت لكم لي ساك الكبارين على حساب لا رونتري سكولير، مي بزاف قالوا لي بغينا ما كبر من هاد لا فورم. اليوم متوفر عندنا فورمه كبيره شوفوا معايا، كبيره لدرجه انني خاصني نبعد بزاف باش يبان لكم الساك. هاد الساك البنات يجيكم لي بيسي بورطابل، ويجيكم ميم هكا لي روجيستر الكبارين، وفيه تلوينه زوينه في هاد لا كولور اللي كتجي هنا. شنو كاتبين لها بلاتي؟ خليكم معايا، كوراي، لا كولور كوراي. وبالنسبه للساك كيف كتشوفوا، ها هي البوندولير الطويله راه كتجي في الكتف، وفيه شوفوا الساك ما شاء الله قداش بوش كبير، وكيجي هنا في الخلف بوش بالسلسله، وكيف قلت لكم توفر فيه عده الوان. هذا اللون الاول اللي هو لا كولور كوراي، هادو من لا مارك دافيد جونز البنات، دافيد جونز. كاين عندنا فيه لا كولور نوار، ها نتوما لا كولور نوار، وكاين فيه لا كولور بيج و لا كولور كراميل. هذا لا كولور كراميل، وكاين لا كولور نوار، لا كولور بيج. سمحوا لي، هانتوما البنات لا كولور نوار ديجا وريتو لكم، هذا لا كولور بيج. وبالنسبه للثمن نورمالمون هاد الساك البنات داير 300 درهم، غيبقى لكم غير 270 درهم، 5400. وندوز معكم لديزاين اخر. ما شاء الله حلقتنا اليوم حلقه فيها بزاف ديال الجديد اللي كله كيحمق. ندوز معكم البنات لثاني ديزاين اللي هو هذا ساك رائع، كتجي فيه هاد لابارتي هكا تريسي بومبي، ومتوفر فيه تلوينه زوينه. هذا حتى هو راه ساك كبير البنات، الحجم ديالو ساك متوسط، يعني بالمقارنه مع الساك الاخر ولا كيبان لي هذا حجم متوسط كان كيبان لي كبير. شوفوا معايا لا فورم ديال الساك من الامام ومن الخلف. هنا كيجي فيه بوش بالسلسله، ملي كتحلوه كتلقاو فيه هكا دوبل بوش، فين تقدروا يعني هكا تقادوا، يعني بحال غونجمون فين تقدروا تقادوا اي حاجه عندكم بغيتو ديروها في الساك. وكاين عندنا بوش هنا الوسط بالسلسله، وهنايا هاد لابارتي فيها جيوبه محلولين، وهنا بارتي سلسله. هذا حتى هو من لا مارك دافيد جونز، وفيه ثلاثه ديال الالوان البنات. كاين فيه لا كولور نوار، لا كولور بوردو ولا كولور فير. كيف قلت لكم ديجا لا كولور فير من الالوان الخارجه دارجه على الموضه بالنسبه لهاد لا سيزون. هادي لا كولور بوردو، وكاين كيف قلت لكم لا كولور فير، لا كولور فير بوتوي، حتى هي لون جد رائع ورقي. لا فون ديال الساك زوينه بزاف، والديزاين اكثر من رائع، حتى التفاصيل ديال الساك ولا غارنيتور كلهم زوينين. الثمن ديال هذا الساك البنات نورمالمون 330 درهم، غيبقى لكم 280 درهم.
وندوز معكم دي زوطخ ديزاين. ما شاء الله حلقتنا اليوم كيف قلت لكم نايضه. ندوز معكم البنات لديزاين اخر واللي اكيد غادي يعجبكم. ديزاين رائع ترو كلاس. شوفوا ليا لا فينيسيون ديال الساك، شوفوا ليا التفاصيل ديال الساك. هذا عاوتاني فورم جديده، اللي جديده ديال الساك كتجي هكا بالسنيسله. هذا تا هو ستيل جديد، يعني نورمالمون لي ساك اللي كيدخلوا كتكون هاد السنطه القصيره كلها بالسيميلي كوير. هذا داخل فيه هاد لاباسي سنيسله، وما شاء الله بزاف اللي سولوا على لي ساك اللي فيهم هكا البوندوليير بالسنيسله. كيف شفتوا هنا كتجي الحله هكا، وهنايا كاين عندنا بوش بالسنسله نحلوه باش نكتشفوا الساك من الداخل. شوفوا معايا ما شاء الله ساك كبير ما تهزي فيه. شوفوا معايا الدوبلور ديال الساك، ماشي هادشي حنا معمرينو باش يقاد لا فورم ما يبقاش الساك مجموع. ها نتوما هاد الدوبلور ديال الساك لا مارك دافيد جونز، وكاين فيه هنا سنيسله. نتاكد لكم من لو نون د لا مارك. هذا البنات بولاروسي، شوف بولاروسي ماشي دافيد جونز. وبالنسبه للالوان كيف شفتوا اول كولور بديت لكم بيه هو لا كولور فير، وكاين لوينات اخرين ابار هاد لا كولور فير بوتوي اللي قلت لكم راه ديجا ما شاء الله راجع للموضه وبقوه. كاين عندنا لا كولور بلو، هانتوما البنات لا كولور بلو، وكاين لا كولور بوردو التلوينه ديالو زوينه بزاف. كاين لا كولور نوار، كاين لا كولور كراميل، وكاين الباج فونسي. غنخليكم معايا غنوريكم كاع الالوان حتى حاجه ما تفوتكم، كونوا هانيين. هذا لا كولور بوردو، وكاين كيف قلت لكم نوار، الكراميل، موديل رائع والوان كلها ما شاء الله زوينه، وكلها باسابل مع كل شيء. يعني هاد لي كولور تقدري تلبسيهم مع اي حاجه، يعني دي كولور باسبارتو. هانتوما لا كولور بيج، واو يا سلام ديزاين كيف قلت لكم توب. ندوزو لدي زوطخ ديزاين، خليكم معنا وما تمشيو فين. ندوزو الموديل اخر. شوفوا معايا البنات دائما مع الروعه هاد الصاك ما شاء الله. كنا جبنا لي كولور ديالو ديال الصيف كان مشاو في نهارهم ما شاء الله. هاو عاودت لكم، ولكن هاد المره في التشكيله ديال كيف قلت لكم الكتالوج ديال خريف والشتاء 2022. عاودوه بالوان جداد، الوان ديال هاد لا سيزون عاوتاني. واو ديزاين رائع. في هاد لا كولور اللي وريتكم اللي فيها لي ميلونج ديال الفير، وفيها هاد الالوان هادو نوار بالغري حتى هو لون روعه. وفيه لا كولور كراميل بالبيج والبريك حتى هو كيجي رائع البنات. هانتوما نعاود نوريه لكم عن قرب. وكاين فيه لا كولور مارون بالبيج والكامل. نعرفكم على الصاك عن قرب، نوري لكم كيفاش داير، نعطيكم اكيد التفاصيل ديالو. هانتوما الحله ديال الصاك، وفيه بوش كبير بالسلسله. شوف راه ما تهزي فيه، فينيسيون توب، كاليتي توب، ديزاين اكثر من رائع. وكنظن راه فيه دو بوندوليير، بلاتي نتاكد لكم باش ما نعطيكمش معلومه خاطئه. سي بون بنات هانتوما راه فيه دو بوندوليير. كاينه البوندوليير اللي شفتو لاصقه في الصاك كتجي شويه طويله، وكاينه حتى البوندوليير الطويله. ها هي شوف فيه دو بوندوليير. ندوز معكم للثمن.
هاد الساك نورمالمون فيه 320 درهم، غيبقى لكم البنات غير 270 درهم. هاد الساك الرائع غير 270 درهم. وندوزو لان اوتر موديل، ندوزو لديزاين اخر. شوفوا لي الرقي ولا كلاس. هاد الديزاين البنات شي حاجه طوب، وديجا راه دارج في لا طوندونس ديال لا مود في الموديلات العالميه بدون ذكر الاسماء. واليوم هاد الديزاين هو حاضر معنا مع لا مارك باولا روسي، ومتوفر في الوان طوب. هنا عندنا لا كولور بيج. لا فورم ديالو البنات ساك، لا فورم ديالو مجموعه ماشي ساك كبير، ساك صغير فيه لا كولور بيج وفيه لا كولور كراميل وفيه لا كولور بوردو. كاين فيها البنات حتى لا كولور نوار، وكاين عندنا لون اخر اللي هو لا كولور مارون كلير و لا كولور نوار. هانتوما البنات لا كولور نوار. كيف قلت لكم ديزاين زوين بزاف البنات. شوفوا معايا الحله ديال الصاك كتجي على هذا الشكل. شوف هذا اللسان هذا كيجي من الداخل ماشي كيف متعودين من برا، باش كتبقى باينه هاد لاسين وهاد الديزاين. ملي كتحلوا الصاك كتلقاو دو بوش، وديجا راه فيه هاد السنطه هادي، وفيه حتى البوندوليير الطويله. هذا من لا مارك بولاروسي كيف قلت لكم. الثمن نورمالمون داير 320 درهم، غيبقى لكم غير 270 درهم. وندوزو الموديل اخر. ما شاء الله التشكيله ديالنا ديال اليوم الساك ينسيك في الساك. كاع لي موديل اللي دخلوا اليوم كلهم طوب، وكيف شفتوا ديزاينات متنوعين، ومازال ما ساليناش باقي بزاف ديال لي ديزاين اللي غادي يعجبوكم. شوفوا لي عاوتاني هاد الديزاين كيفاش كيجي. بوشيت لا فورم ديالها كبيره ماشي صغيره كيف كتشوفوا، ومتوفر فيها البنات تلوينه طوب. كيجي فيها هاد لا كولور مارون، هادي لا مارك دافيد جونز، وكيجي فيها لا كولور فير. شوفوا معايا لا كولور فير، وكيجي فيها لا كولور نوار، وكاين لا كولور روج. واو عرفتوا البنات ما شاء الله روعه صراحه. هاد لا كولور هادي ولات كتعجبني بزاف في لي صاك. وندوز معكم البنات للثمن. نورمالمون هاد الصاك داير 290 درهم، غيبقى لكم غير 250 درهم. شي حاجه طوب وثمن جد مناسب. شوفوا معايا لا كاليتي ديال الملمس ديال السيميلي كوير ديال الصاك. نحلوه باش ناخذ فكره اكثر على الصاك من الداخل. هانتوما هنا كاين فيه جوج بيوت. ومازال كاين هنا بوش بالسلسله لداخل، وكيف شفتوا البوندوليير الطويله هي هذه. والثمن اكيد كيف قلت لكم غيبقى لكم غير 250 درهم. شي حاجه واو. وندوزو الموديل اخر. شوفوا معايا البنات هذا الموديل هذا ما شاء الله. هذا الموديل اللي كنت جبته لكم المره الفايته كان دار ضجه، واليوم عاود جبت لكم فيه شي حاجه قليله. ما دخلش عندي فيه شي حاجه كثيره صراحه الله، ما بقاش عندهم يعني في الشركه ديال دافيد جونز تقاد لهم. بقات شي حاجه قليله راه قضينا فيها الغرض وجبناها بالصحه والراحه اللي غادي تكتب ليه. ودخل البنات غير في النوار كيف قلت لكم، دخلت فيه شي حاجه قليله في لا كولور نوار. موديل رائع ديجا بزاف منكم اللي كانوا خداوه في المره الفايته. ندوزو الموديل اخر. حلقتنا مازال ما سالاتش، باقي كاين بزاف ما يتشاف. موديلات رائعه روعه واكيد متنوعه. كيف شفتوا كاين دي ديزاين سبور، دي ديزاين كلاس، دي ديزاين كلاسيك. شوفوا معايا عاوتاني هاد الديزاين. هاد البوشيت لا فورم ديالها زوينه بزاف، كتجي باستا هكا في الشده ديالها شو مجموعه، ومتوفره في تلوينه راقيه
ديجا داخله اون كروكو كيف شفتوا هكا من القدام، وكتجي مات فهاد لابارتي من الخلف. البوندولير ديالها طويله، كتجي بالسيميلي كوير، لا فورم ديالها مرقيقه، مرقيقاش يعني بزاف كيف شفتوا، لا فورم ديالها هكا متوسطه. نعطيكم تفاصيل كثر على الساك. الحله ديالو على هذا الشكل، من كتحلوه كتلقاو هنا بوش بالسنسله، وهذا هو الساك من الداخل. ديجا فيه هنا واحد لابوش بالسنسله، وهنايا لا مارش فيه غير بوش بالسنسله فقط. وندوز معكم الالوان من غير لا كولور نوار متوفر عندنا. هذا راه ديال لا مارك دافيد جونز. شوفوا معايا البنات التفاصيل ديال الساك، شوفوا معايا لي غارنيتور، شوفوا كتجي هكا بلا زستراس. فنه البنات صراحه الله، هذه ابيابل مع كل شيء، وتقدري تهزيها ميم سواغي بويسك فيها الديزاين هكا. شو نعطيكم الالوان. ابار لا كولور نوار متوفر في لا كولور كراميل، ومتوفر في لا كولور فيغ رويال، واخيرا شي ساك في لا كولور فيغ رويال. شوفوا لي البنات، شوفوا طوب. عرفتي ما شاء الله، عرفتي هاد لا كولور ماليها كتار اللي كيسولوا عليها، ولكن للاسف قليل فين كيكون شي ديزاين فيه لا كولور رويال والبوردو. يا سلام لا، واللي ما كنتنازلش عليه في لي كوليكسيون ديال لي ساك. شوف الرقي والاناقه والجمال مع لا كولور دم الغزال روج فونسي البوردو. ندوز معكم البنات اكيد للثمن. نورمالمون البنات هاد الساك داير 280 درهم ديال لا مارك دافيد جونز، غيبقى لكم 240 درهم. تخيلوا معايا هاد القطعه الرائعه، هاد التحفه غير 240 درهم. وندوزو لديزاينات اخرى اللي اكيد غادي تعجبكم. شوفوا هاد الديزاين هذا اللي تا هو غيبقى لكم 240 درهم. هذا تا هو موديل رائع، ما دخلش فيه بزاف، ديجا متوفر غير في جوج الالوان. كتجي فيها هاد لابارتي هنا اون كروكو، ملي كتحلو كتلقاو هنا ان بوش، و بوش اخر هنا بالسلسله. ها البلاصه د البوندوليير البنات، و ها البوندوليير. اكثر حاجه كتعجبني في هاد السلعه اللي كتدخل مستورده هو لومبالاج. ما شاء الله يعني لومبالاج كيكون عندهم شي حاجه طوب هكا باش كتوصل السلعه. هي هذيك واخا كتجي مبريسيه، راه ديجا هاد القضيه كتحتل بزاف ديال السيدات اللي كيسولوني علاش كتعمروا لي ساك، يعني علاش الساك ما يتحطش معامرش. ما يمكنش البنات، ما غيوقفش، واصلا ملي كتجي السلعه كتجي مبريسيه بياسه على بياسه، خاص ضروري تعمر باش تشد لا فورم ديالها. نوريكم اللون الثاني اللي هو النوار كيف قلت لكم. شوفوا معايا لا كولور نوار، والبوندوليير هي هذه راكبه في البوشيت ديالنا. وكيف قلت لكم الثمن غيبقى لكم 240 درهم. موديل اخر، شوفوا لي الموديل البنات هذا ديجا كنت جبتو لكم في لا كوليكسيون ديال الصيف بالالوان ديال الصيف، واليوم هذا الموديل حاضر معنا في لا كوليكسيون ديال الشتاء وبالوان ديال لا سيزون ديال الشتاء. اول لون بديت لكم به لا كولور بوردو. وبالنسبه لهاد الساك البنات راه متوفر فيه هاد اليديده، ومتوفر فيه البوندوليير الطويله. هادي بوشيت فنه كتجي هكا في الكتف، هادو دابا راه دارجين على الموضه. والالوان كيف قلت لكم ابار لا كولور بوردو كاين لا كولور موطارد فونسي. ديجا في لا كولور لي كولور ديال الصيف كان عندنا لو جون سيترون، دابا كيدخل لا كولور موطارد. هنا دايرين ليه كراميل البنات، شوفوا معايا. هو صراحه الله بصح غادي شويه الكراميل، هاد الساك غادي شويه الكراميل. انا جاني موطارد شفت عيني، ما بصح غادي شويه الكراميل. وكاين فيه لي فيغ كيف قلت لكم راه دارجين على الموضه. الساك فيه دو فيغ، فيه هاد لا كولور، هاد الفيغ هذا بلاتي نقول لكم باش نعطيكم لا كولور اكزاكت كيف كاتبين هما في التيكي. دايرين لي بيكوك بلو، بيكوك بلو يعني بحال لا توركوا، وبصح هذا جاني حتى انا توركوا.
بلو توركوا فيغ توركوا. اصلا البلو والفيغ توركوا كيجوني بحال بحال. وهذا اللون الثاني كاتبين فيه كيكي، لا كولور كيكي. كيكي غادا الكيكي اصلا غادي شويه بين الماغون والخزي. هذاك الشيء علاش انا قلت لكم دو فيغ ديجا ما يطلع فيهم واحد توركوا وواحد كيكي. نسيت لكم الثمن بلاتي البنات، خليكم معايا اكيد باش نعطيكم الثمن. هانتوما باقي عندنا لون واحد اللي هو لا كولور نوار. هانتوما هذا هو النوار، زعما نتوما ما كتعرفوش النوار، هذا راه هو النوار. الثمن نورمالمون 250 درهم، مي غيبقى لكم غير 200 درهم البنات. 200 درهم كاليتي توب افيك ان بوتي بري، ومازال ما ساليناش باقي كاين ما يتشاف. غندوز معكم دي بوشيت افيك بوندوليير اللي كيجيو سبور، كيجيو سبور يعني تلبسو ميم مع جليبات مي هكا ستيل سبور. هانتوما هنا متوفر عندنا في لا كولور نوار. شوفوا طوب البنات، ديزاين رائع كيجي فيها الديزاين هكا. متوفر فيه لا كولور نوار كيف قلت لكم. كيجيو فيه هنايا دو بوش بسنيسله، البوش الاول والبوش الثاني. هذه بوشات لافورم ديالها كبيره. البوندوليير ديال هاد الساك كتجي تيسيو البنات. هانتوما علاش قلت لكم هاد الديزاين سبور، وبزاف كيسولو على لي ساك هكا سبور. الالوان راه متوفر في 3 ديال الالوان. كاينه هاد لا كولور نوار، عرفتي ديزاين البنات زوين بزاف، ديزاين طوب. عرفتي لا كاليتي ديال التيسو ديالو رائعه وراقيه. والتفاصيل ديال الساك شوفوا معايا، كتجي هاد لابارتي هنايا بسيميلي كوير هكا سامبل، وهنا كيجي كله بلاسين ديال لا مارك دافيد جونيس. وكيف قلت لكم في الالوان راه متوفر في لا كولور نوار ومتوفر في لا كولور بوردو. شوفوا باش تعرفوا راه البوردو لون واعر في لي ساك ولون دارج والناس كيبغيوه بزاف، يعني ما كتلقاوش شي ديزاين ما فيش لا كولور بوردو، قليل فين كيكون شي موديل ما فيش لا كولور بوردو. وهنايا هذا كنظن لا كولور كاكي. صافي وليت حافظه الالوان. هنا عندنا لا كولور كاكي مارون، لون رائع وساك اكثر من رائع. بالنسبه للثمن ديال هذا الساك البنات نورمالمون 250 درهم، غيبقى لكم 220 درهم. وندوز معكم دي زوطخ ديزاين اللي حتى هما ستيل سبور. ما يمكنش شي كليونط عندنا ما تلقاش الساك اللي بغات في هاد الكوليكسيون الرائعه. شوفوا عاوتاني وشوفوا عاوتاني وشوفوا عاوتاني وشوفوا لي هاد الديزاين. شوفوا لي البنات كتجي هاد لابارتي اوندان موديل رائع ترو كلاس. كيف قلت لكم هاد لي ديزاين كيجيو شويه سبور. متوفر في لا كولور نوار. نعطيكم تفاصيل كثر على الساك. في هاد لابارتي هنايا بالسلسله كيتحل هكا، وفيه هنا سلسله في البوش. هانتوما البوندوليير ديال الساك. الالوان ابار لا كولور نوار متوفر عندنا فيه لا كولور كاكي. هاد اللون هذا البنات انا كيجيني فيغ بوتوي. هنا في تيكي كيكتبوا كاكي. المهم هاد اللون بالضبط. بعض المرات كيكون كاكي فونسي يعني ماغو، مي هذا جاني غادي كتر لا كولور فيغ بوتوي. كاين لا كولور بوردو دارك بوردو، يعني البوردو فونسي الوان ديال هاد لا سيزون. وكاين لا كولور براون مارون. لا كولور مارون. شو هذا راه مارون. هاد لا بارتي ددان شو هاد لا بارتي كتجي اوندا والساك كامل كيجي بسيميلي كوير. ولا كاليتي ديال سيميلي كوير ديال برا البنات
راه لا تقاوم، يعني الساك يصبر عندك 2 زون 3 زون وكتر. لا كاليتي السيميلي كوير ديالهم خطيره البنات. وكاين لا كولور بلو، هانتوما لا كولور بلو، بلو نوي، بلو فونسي، دارك بلو. ندوز معكم الثمن. هاد الساك البنات هنا عندي فيه 270 درهم في التيكي، نتوما غيبقى لكم غير 230 درهم 230 درهم. وندوز معاكم الموديل اخر، ندوز معاكم العشاق الجماهير، الساك الروعه اللي اليوم غنجيبو لكم المره الثالثه. شوفوا لي البنات هاد الساك الرائع، باستا شي حاجه توب، لا في لا كاليتي لا في الديزاين، موديل، فينيسيون، لا فورم. هاد القياس كيبغيوه جميع السيدات وكيجي سبور كلاس وانيق، يعني بحال هاد التحفه هادي يكفي غير يعني تكوني لابسه سامبل، يكفي غير تزيدي قطعه بحال هادي في اللبسه ديالك كتعطيها واحد الجماليه اكيد. الالوان متوفر عندنا في لا كولور نوار، لا كولور مارون و لا كولور كراميل. لا كولور كراميل اللي هي هذه، شوفوا معايا لا كولور كراميل. ثمن الساك نورمالمون 280 درهم، غيبقى لكم 240 درهم 240 درهم، نفس الثمن بس حسبت لكم المره الفايته. ولكن البنات راه ساك وما ادراك ما ساك. شوفوا راه فيه هنايا واحد لابارتي بالطرطقه وعاد دو بوش بالسنسله. شوفوا الساك يولعلع. ما تمشيو فين، خليكم معايا باقي كاين ما يتشاف. ديزاين اخر اللي حتى هو شي حاجه توب، وكاين الاختلاف كيف شفتوا بالتنوع في الموديلات. هكا نرضيو جميع الاذواق وحتى حد ما يتقلق منا. دائما مع لا مارك دافيد جونز ولا غام الرائعه ديال هاد لا سيزون. كيف كنقول لكم دائما وكل عام، يعني ما شاء الله من نهار بدينا من 2008 وحنا كنخدموا بهاد لا كاليتي وهاد السلعه، وكل عام كنقول شنو ممكن يعطيونا في الجديد وفي الديزاينات العام الجاي. وما شاء الله كل مره كاين الابداع وكل مره كاين الجديد، الابتكار حاضر وبقوه. ديزاين رائع ومتوفر في الوان رائعه. هنا عندنا لا كولور مارون كيجي فيها هاد لا بارتي هنايا، هاد ديزاين بالكراميل بالسنيسلا في هاد لا بارتي هادي. الغارنيتور لي غارنيتور كاملين كيجيو بلا كولور ارجونتي، ومتوفر في لا كولور بلو، لا كولور بلو، ومتوفر في لا كولور نوار. هذا ديزاين زوين بزاف وابيض مع كل شيء. والثمن غيبقى لكم البنات 220 درهم 220 درهم. وهذا غيكون اخر ديزاين في لا كوليكسيون ديالنا ديال لي ساك، ولكن مازال ما ساليتش. عندي لكم الجديد في البالغين والجديد في الصابو، شي حاجه روعه روعه روعه. ديزاين زوين بزاف البنات، خليكم معايا اكيد باش تكتشفوه. هنا تاني ولي صابو ديال الفريع، شوفوا ليا الجديد ديزاين واو. لي بوانتور فيه من 37 حتى ل 40. كنعتذر لصحابات 36 وصحابات 41. ان شاء الله ما تخموش، قريب حتى نتوما ان شاء الله نبرعوكم قريب. اكيد تدخل عندنا عاوتاني سلعه فيها لي بوانتور الكبار. مي هذا كنعتذر فيه من 36 ل 40. مي لا فورم ديالو البنات راها وافيه يعني مزيانه. انا كنلبس 40 41 وبويسك رجلي رقيقه خديت فيه 40 ما فلتوش. شوفوا معايا الديزاين، شوفوا معايا لا فينيسيون من الداخل. شوفوا لا سوميل كيفاش دايره، هانتوما شوفوا لا سوميل، وهنايا الحطه د الرجل والخفه. يا سلام شي حاجه توب. وفيه كيف قلت لكم من 37 ل 40. والالوان متوفر في 5 ديال الالوان. لا كولور كراميل اللي وريتكم الاولى، ومتوفر عندنا لا كولور بيج. لا كولور بيج هي هذه. الاضاءه البنات زوينه ياكو، قولوا لي الاضاءه زوينه.
وكاين لا كولور برونز، لا كولور برونز ولا لا كولور شامبان، شوفوا كل واحد شنو كيسمي هذا اللون هذا. كاين لا كولور نوار كيف قلت لكم. هاد الديزاين راه حاولنا نوفروا فيه كونتيتي شويه كبيره في لا كولور نوار. ديجا ما شاء الله حطيناه اليوم جو بونس في تيك توك في لي فيديو. بزاف الناس كيسولوا على سيرتو على لا كولور نوار في هاد الديزاين، داكشي علاش حاولت نوفر فيه كونتيتي كثيره في لا كولور نوار. مي حتى الالوان الاخرين راهما متوفرين، يعني كيبقى لكم لو شوا تعزلوا لا كولور اللي بغيتو. خليكم معايا نوريكم اللون الخامس اللي هو لا كولور نيكل. ها نتوما البنات وقولوا ما مبرعاكمش وما مهلياش فيكم. 140 درهم ليكم نتوما. غيبقى هذا الديزاين عوض 180 درهم. ولكن كنعاود ناكد البنات الله يرضي عليكم راه كنعطيكم اخر ثمن. خليوني نبقى نعطيكم اثمنه زوينه حيت هاد القضيه مثلا كتعطي الثمن الاخر. ملي كتجي عندك شي سيده للمحل، حنا في المحل دائما كنقولوا ونعاود كنعطيو الثمن ديال التشطار 180 درهم. ما يمكنش ليا غتجي عندي للمحل ولا تكوني جايه من يوتيوب ولا من انستغرام ولا من اي بلاصه وعندك الثمن الاخير في المحل غتسوليني على هذا غنقول لك 180 درهم. حيت انا في دماغي انسانه دايزه كتسول على الثمن، خاصني نعطيها الثمن تشطار، حيت عارفه كو المغاربه ضروري خاصهم يتشطروا. لو كنت عارفه ما غاديش يتشطروا غادي نقول لها نيشان 140 درهم. مي في الانترنت والمتتبعات راه كنعطيهم اخر ثمن ممكن. سي بون كنديروا بحساب الناس اللي عندهم ليفريزون، كنديروا بحساب الناس اللي بعاد كيف قلت لكم الله يحسن العون كتكون عندهم ليفريزون، ولا الناس اللي كيجيو عندنا من بعيد. يعني راه حنا دايرين بحساب هادشي كامل. الله يجازيكم بخير. الاثمنه اللي كنعطيكم ما تحاولوش تنيغوسيوها معنا، حيت راه ما يمكنش نبيع بقل من هاد الثمن. الا كان مسلكك الثمن اكيد مرحبا و100 الف مرحبا. ما سلككش نشوفوا لك موديل اخر اللي بقل. كيف كتشوفوا راه كنحاول نجيب لكم موديلات زوينه وبثمن زوين. يعني كتلقاو عندنا دي زارتيكل من 90 درهم من 80 درهم، لا في لي صاب ولا في الصبابط لا في لي صاك من 100 درهم. يعني كنحاول نجيب تشكيله منوعه، يعني حتى 300 درهم ولا علاش لا اكثر. المهم كنحاول ندير بحساب كاع الناس اللي متبعيني واي واحد يقدر يشري. غير هو ما يمكنش مثلا واحد السلعه انا مخلصه بواحد الثمن وتعطيوني فيه ثمن قل، ما يمكنش. غير في الصولد مازال في الصولد راه حنا كنصبروا كنقولوا ماشي مشكل، بقات بياسه جوج بخاطر الناس العزاز علاش لا نقصوا لهم يستافدوا في لي برومو. ولكن من غير هكا راه ما يمكنش ليا نقص ليكم. عفاكم بليز ما تقولوش لي نقصي مازال على هاد الثمن. انا كنعاود ناكد حيت راه ما يمكنش، يعني بدون احراج راه ما يمكنش. وندوز معكم البالغين وشوفوا البنات وتا هي غنعطيكم فيها ثمن زوين. يلا اش بغيتو كنعطيكم ثمن زوين بزاف بزاف اللي كنخليو لنا فيه واحد البركه قليله ديال الربح. يعني كيبقى لنا واحد الهامش ربح قليل اللي ما يمكنش لنا نقصوا اكثر من هكا. لي كليون ديالنا الزوينين اللي اكيد كيبغيو كيموتوا على لي بالغين سامبل ما نسيناكمش. ما تجرنا اليوم جاب لكم واحد ديزاين اكثر من رائع وبثمن جد مناسب. شوفوا ليا هذا الموديل هذا الفونون الفونون فيه لا كولور بلو، وهاد لابارتي البنات راه الاستيك يعني ديزاين زوين بزاف صراحه الله. وفيه لا كولور غريز وفيه لا كولور بلونش وفيه لا كولور نوار. لا كولور نوار هانتوما البنات. هنا نعطيكم تفاصيل كثر على الديزاين. كيف قلت لكم راه الاستيك يعني كيتجبد. بالنسبه للناس اللي كيسولونا على هاد التيسي راه كتجبد غير من هاد لابارتي هادي. شتو الدخله ديال الرجل هنا الثوب ديالها راه مزيان واقف، يعني ما تخافيش. يعني مع الوقت انه يتيري لك بزاف لا، هادي غتبقى لك ان شاء الله لا فورم ديالها مجموعه في رجلك. لا سوميل هانتوما سوبل، وهنايا راه دوبل سوميل هانتوما دوبل سوميل. لي بوانتور البنات كنظن متوفره من 36 ل 41. صراحه الله ما متاكداش من ال 41. من نعاود نتاكد لكم ان شاء الله. والثمن شوفوا معايا البنات. هاد البالغينه هادي
غتبقى لكم غير 100 درهم. يلا اش بغيتو اكثر من هكا. انا كنتشطر لكم وكنعطيكم، ماشي غير كنتشطر لكم، كنعطيكم كود برومو سبيسيال. تقدر تجي عندي وحده المحل تسولني شحال 3600 وتشطر تتعيا ودار 130 درهم. من الناس اللي معانا ديما ومتبعيننا وكيجيو عندنا ديما كنعطيوهم اقل ثمن ممكن. واكيد مرحبا بكم وسال هنا غنقول لكم بسلام عليكم وتهلاو ليا في ريوسكم. واكيد دائما مرحبا بكم معنا. وما تنساوش تخليو لينا لي كومونتير شنو تبغيو مازال تشوفوا في المتجر. كيف شفتوا راه كندير بالاراء ديالكم، وقريب يكون متوفر بزاف د الحوايج طلبتوهم. نبغي نعرف مازال شنو مازال بغيتو نجيبو لكم، وبزاف ديال بارطاج باش تشجعونا اننا نوصلوا لناس اخرين ويعرفونا اكيد. وهكا يولي عندنا ان غون شوا اكثر من هكا، حيت قد ما تزادوا يعني الزبونات ديالنا قد ما نقدروا نوفروا لكم تشكيله كبيره وتشكيله متنوعه اكثر. وما تنساوش بزاف ديال لي جيم عربوا المحبه بيناتنا. وهذا مكان البنات. واكيد غنخلي لكم جميع المعلومات اللي ممكن تحتاجوها للتواصل. لادريس غتلقاوها في صندوق الوصف، ورقم الهاتف فين تواصلوا على قبل لي كوموند غتلقاوه في اعلى الشاشه، واكيد حتى في صندوق الوصف. بسلام عليكم، بسلام عليكم، تهلاو لي في ريوسكم.